اذا سكاكينك بالبيت ما تقص الورق او ما تقص اي شيء، مثل هذه السكينة ما تقص الورق، خلاص فد مرة عمية، هذه حلها مستحد. تاخذ مستحد منزلي يحد لك السكاكين، يسوي لك يا موس، وصناعة المانية. اشوفكم هذا السكين واشوفكم اداءه، لان كان كلش عمية، فهسه نشوف اداءه. نقدر نحده من درجة انه ما يقص الورقة ولا يشخط الورقة. نريد نشوف يوصل لدرجة انه يقص لنا الورق بسهولة. هذا المستحد باختصار بنزين السكاكين، هذا بنزين السكاكين. فتحتاج المستحد كل استخدام او كل استخدامين او بالاقصى درجة كل 3 استخدامات انت تحتاج حد على المستحد. هسه حدينا السكين ما شاء الله. فإذا تريد سكاكينك بالبيت يكون بهيك حدية، لازم عندك مستحد، لازم يكون عندك بنزين حتى تحد سكاكينك، لأن هذا ضروري جدا يكون مع كل سكين أصلي أو متوسط الجودة، لأن بدونه السكين ما يشتغل. وبس بسعر 20,000 دينار. للطلب والاستفسار راسلونا على الواتساب واحنا بخدمتكم، وحياكم الله.